واغلى شهداء الانسانيه شاعر شيلي وشاعر الانسانيه العظيم بابلو نيرود. شيل البارود، شيل البارود، حط الورود والتعليلات في المهملات. فتحوا الورود من على الخدود والخضرة من عود النبات. فين الأمان جنب الغلال يا ملفقين عصر الثبات؟ لا الجرح بات ولا اتنسك ولا التاريخ والذكريات. سيدنا الحسين اسبرتاكوس اللندي لوركا ابراهيم فلاح بلدنا اللي انشوى قبل القيامه في جحيم سينا الطعينه المزمنه ارنستو جيفارا العظيم خميس وبقري والشفيع محبوب وغسان اورشليم عقد العقيق اللي انبدر من عهد سقراط الحكيم زاد النهارده وانتظم بالعتره والفص اليتيم ميرودا زمار الصباح البلبل الشادي الرخيم يبعث نشيده في البراح جراح يعود المجروحين ساعة يشاور على الجراح ينشد ظهر المقهورين تتمد ايدهم على السلاح وبعزم ما في الموجوعين تطعن في شريان الطاعون تجهز على الداء الدخيل. الشمس تطلع بالصباح ترمي الصباح على كل ايد شايله البنادق والجراح بايد وعتق الناي بايد. الشمس تطلع بالصباح ترمي الصباح على كل ايد شايله البنادق والجراح بايد وعتق الناي بايد. والشمس تصعد في النهار فوق كل قصر وكل بيت والشمس تسقط في الغروب عن بابلو نيرودا الشهيد. صبح الصبية سانتياغو تشرب لبنها من هناك اتروعوا العصافير وهاجوا لما نعيد البوم معاك. دوارة بتعد السنين يا أرضنا يا أم البنين دوارة بتعد اللي فات يا أرضنا يا أم البنات. كروب حروب محن شعوب كلاب عذاب ضباب غروب والعدل كان في كل آن هو القضية والرهان. والأرض عاشت من زمان مسرح بفرسان الميدان سيدنا الحسين اسبرتاكوس جيفارا لوركا ابراهيم نيرودا زمار الصباح ميرودا مضمار المسيح.